يلا، السلام عليكم متابعين. غرفة نوم من الجمال والترتيب والنزاكة، جربايتها مترين في مترين، تغطي جرباية كامل. شوفون جمالية الجرباية مالتها، الدوشمة واحد على واحد، كوميديات بشكل ناسك مرتب، نفس ال design، نفس الترتيب، نفس النزاكة. يجي وياهم ملحق اضافي عن جماعة الملحق ابو الجرارات، بشكل كلش حلو. زاوية اضافية وياها من هنا، رفوف تصفيط، الباب صغير، الجهة الثانية جام، مراية، والاطراف اصفاحها تجي تعليق مال الملابس. شوفوا جماعة الميزة، مراية بشكل كلش حلو، طابورية اضافية تجي وياها. غرفة ما بيها اي نقص ان شاء الله، واحد على واحد. كنتورها يجي 6 باب 3 متر، 6 باب 3 متر. عداته كاملات، ما بيهن اي نقص ان شاء الله. خدمة توصيل جميع المحافظات، وشوفون نظافة الدواخل. هاي من ناتج رف تعليق مال الملابس، هاي من ناتج رفوف تصفيط، قاصات اضافية تجي وياها. طبعا خدمة توصيل جميع المحافظات، واحنا بالخدمة. حياكم الله، كل الهلا بيكم. يلا، السلام عليكم متابعينا. غرفة نوم من الجمال والترتيب والنزاكة، جرباية تجي مترين بمترين، تخت جرباية كامل، بلاوي درجة الأصل. شوفوا نظافة الدوشمة، شكل الناس مرتب. الكومود الأول، الكومود الثاني، نفس ال design، نفس الترتيب، نفس النزاكة. خشب كويت أصل طبعا. غرفة مصبوغة صبغة جديد. الكنتور هيجي 6 باب 3 متر، 6 باب 3 متر. عداته كاملات، ما بيهن أي نقص إن شاء الله. ملحق إضافي يجي وياها، شكل حلو ناس مرتب. الترتيب مالته، وزاوية إضافية تجي، فرار، جام، رفوف تصفيط، طابورية إضافية. شوفون نزاكة الميزة، مراية. خدمة توصيل جميع المحافظات، واحنا بالخدمة وتدللون. هاي الدواخل مال الكنتور، هاي من تعليق مال الملابس، ظهره كامل، ما بيه نقص طبعا. هاي من رفوف تصفيط، قاصات إضافية تجي وياها، وهاي تعليق مال الملابس، والأطراف تجي رفوف تصفيط بقاصات إضافية. حياكم الله، كل الهلا بيكم. السلام عليكم متابعينا. غرفة نوم عن الجمال والترتيب والنزاكة، نبدي لكم بالميز، مراية، فد كلش حلو نازك مرتب، ال design ولا غلطة. عندنا ترتيب كوموديات، هذا الكومود الاول، الكومود الثاني، نفس ال design، نفس الترتيب، نفس النزاكة. خشب كويت اصلا طبعا. غرفة مصبوغة صبغ جديد. يجي وياها ملحق اضافي، باع ترتيب الملحق، فد شي كلش حلو نازك مرتب. كنتورها 6 باب 3 متر، يداته كاملات، قفاته كاملات. بالنسبة لليدات بعدنا ما شادينهن، كاملات، ما بيهن اي نقص ان شاء الله. خدمة توصيل جميع المحافظات، واحنا بالخدمة، تدللون. شوفوا جمالية الجرباية مالتها، مترين بمترين، تاخذ الجرباية كامل تفصال. خدمة توصيل جميع المحافظات، واحنا بالخدمة، تدللون. حياكم الله، كل الهلا بيكم. يا الله، السلام عليكم متابعينا. غرفة نوم عن الجمال والترتيب والنزاكة، جرباية تجي مترين بمترين، تاخذ جرباية كامل تفصال جديد طبعا. شوفوا نظافة الدوشمة، شكل حلو ناسك مرتب. نوعية الخشب لو كويت اصلي. هذا الكومود الاول، الكومود الثاني، ما بهن اي نقص ان شاء الله. خشب كويت اصلي. غرفة مصبوغة صبغ جديد. شوفوا جمالية الميز، مراية مالتها، بعد ديكور.